طب ترقص في محل احنا محل استنى يا جدع انت بشوف ده ده استنى بقى. طب حاج انت في محل اكل ايه؟ احنا مش بنلعب بابجي هنا. ده بكام؟ دوت 140 من غير ما تبصي. 140 230 ودي 280. بص قدامي انت بتمحقني. بص انت بتمحقني. هتعلم في ايه؟ ايه يا حاج؟ قوم عايز اشتري حاجه لبنت. بنتك دي قد ايه؟ ايه بنتك دي قد ايه؟ ايه بنت دي؟ بنت حضرتك دي؟ ايوه قول لي بنتي. انت قلت ايه في الاول؟ بنت حضرتك. لا انت قلت حاجه تانية. قلت بنتك. ايه؟ لا ما قلتش بنت، قلت حاجه تانية. لا قلت بنتك. لا قلت بنت حضرتك. بنت حضرتك. لا بنت حضرتك. عارف البيت؟ لا مش بنت. ما بتباتش بره؟ ما بتباتش بره. ايوه ما بتباتش بره. الحمد لله. الحمد لله. بنتنا شريفه. وعفيفه. بكام دي؟ 155. المحل التاني احسن. سلام. طب ماشي، انت عايز حاجه معينه؟ لا يا عم سلام يا عم. رحت سالت لقيت الحاجات غاليه. غاليه؟ غاليه. هديك حاجات. المحل ده اسمه ايه؟ غاوي خساره. اسمه ايه؟ غاوي خساره. غاوي خساره. ماشي. ده ايه ده؟ انت غاوي خساره؟ ايه اللي انت بتعمله بس ده؟ ما انا قلت خساره بخساره. لا خساره انا بخساره في السعر مش خساره في يعني الهدوم. يعني مش هينفع الهدوم اللي انت بتعملها دي. انت قلت غاوي خساره؟ غاوي خساره في الهدوم. امال فين؟ في الهدوم بسعر. انا مفكر اللي انت. لا مش خساره كده. انا اسف يا ابني. انا اسف. انت راجل كبير قد ابويا. قد مين؟ قد ابويا. ايه؟ ايه؟ انت قلت امع السمع بس بقى. راجل كبير قد ابويا. ايه؟ راجل كبير قد ابويا. قد ابويا؟ اه. ابو مين؟ ابويا انا. اه ده احسن. فين البنت اللي كانت هنا؟ اهي موجوده اهي. انت في ايه؟ بتضحك على ايه؟ معلش. انت بتضحك على ايه دلوقتي؟ عايز حاجه معينه انت حضرتك؟ انت بتضحك على ايه؟ تعبانه شويه. تعبانه؟ تتشف؟ الدكتور واخد اجازه بعد العيد. ايه؟ الدكتور واخد اجازه. ايه؟ الدكتور واخد اجازه. ايه؟ الدكتور واخد اجازه. دكتور مين؟ اللي هيكشف. اه ماشي. بنت حضرتك دي قد ايه؟ بتضحك على ايه؟ بنت حضرتك قد ايه؟ ايه؟ بنت حضرتك قد ايه؟ ايه بنت دي؟ بنت حضرتك قد ايه؟ بنت حضرتك عندها 13 سنة. كام؟ 13 سنة. 13 سنة؟ 33. 33. اه. فين؟ اجيب لك مية طيب؟ ايه؟ اجيب لك مية؟ عندكم مية؟ بكام؟ ببلاش. لا ببلاش. إيه حبيبي. اكسب ثواب. انت راجل زي الفل. ربنا يخليك. ربنا يخليك. عايز حاجه لبنتي. ماشي. طب هي عامله ازاي حضرتك دي؟ جسمها عامل ازاي؟ تخينه رفيعه طويله قصيره؟ اه. عايز ميه؟ الحقني يا ابني. مالك يا حاج؟ الحقني في فستان ايسو. فستان ايسو؟ اه بنتي. بنتك في جسمك؟ حاجه زي كده. حاجه زي كده؟ اه. ايسو وهشتريه. هتشتريه؟ ماشي. ليك انت؟ اه هشتريه. طب ده بقى ده حريمي. بقولك بنتي. حضرتك ايوه بنت بس انت تشتريها لبنتك. طيب ماشي بنتي هتشتري فستان. تمام. بس هي يعني مسافره. ربنا يجيبها لك بالسلامه. انت عارف مسافره فين؟ في اي حته. ده المنطقه اصلا ما مش معروفه في البلد دي. مسافره يا ابني حاجات في حدود امريكا. حته اسمها سيراوس. سيراوس؟ اه. مش عند ليبيا يعني؟ لا دي مكان ده اجمل منطقه ما تعرفهاش انت. استنى بس. طب انت هتقيس ايه طيب؟ انت هتاخد لبنتك؟ استنى بقيس ايه؟ هو انت يعني جسم بنت حضرتك زي كده؟ وسع كده وسع كده. شوف يا بنت حلو ولا وحش؟ طب ده حريمي. ايه؟ ده حريمي. ما هو ما بنتي في مقاسي. مقاسك؟ اه. اجيب لك حزام هيقيسهولك؟ ايه؟ اجيب لك حزام؟ ايه؟ هتربطهولك بحزام. هتربطهولك؟ محدش يربطني، محدش يمسكني من الرابطه. انت اللي تربط. ماشي ما تربطش. ماشي هجيب لك حاضر. انا هربطهولك. هي مش هتربط. انا اللي هربطهولك. انا اللي هربطهولك. خد منها. خد منها. ما تقلقش. انت بتضحك. بتضحك ليه؟ تعبان قلت لك. يا عيني ربنا يشفيك. بس يا واد بديل مش كده. مش كده. خد بس مش بالراحه. ايوه. قفاك حلو قوي يا كابتن. ربنا يخليك. حبيبي. بابه بكام؟ من عند الحلاق. ايوه ايه الله. الله حبيبي. طب بتعمل ايه بس يا حاج؟ حبيبي عشان اربطهولك. بس ما قربته ما قربته. اه عشان اعرف اربطهولك. اه شوف بكام ده؟ 140. 140. حلو عليك الروب ده. احنا ما يخلوش لبيت. طب ترقص في محل احنا محل استنى يا جدع انت بشوف. استنى بس ده محل اكل. اكل فين العيش؟
انت ابويا مش لازم تديد عليك. مش هتعرف اصلا انت بتعمل حاجه سبعك عند ابوك. طب اقول لك على حاجه حلوه. بكام ده؟ 140. ما يمشيش 120؟ لا ما عنديش فصال. ايه؟ ما عنديش فصال. انا عايز ايه؟ ما عنديش فصال، عايز 140. 140 ايه؟ طيب ماشي. هات لي واحد غيره. واحد غيره؟ هشتريه يعني يا عم هشتريه. ده تمام؟ هشتريه تمام. ماشي. عايز ايه؟ اخر واحد. ما تقربش من عندي. اخر واحد. طب ده اخر واحد. هو كان وراك، فهو اخر واحد. عايز ده؟ ماشي. لا استنى، لا ده وحش ده. اما هو في الوان. هاتي لون الاصفر. اصفر اهو. وريني. بس ده كارد على بيزك. ايه؟ كارد جان على بيزك. ايه؟ ايه كارد دي؟ البس الجاكيت. كارد بتاع البنك. ده لا كارد جان. كارد جان. ده اسمه حاجة اسمها كارد جان. كارد جان؟ جاك مين؟ جاك الكلب؟ حاجة اسمها روح. جاك. جاك. انت راجل كبير، انت عايز تشتري ولا هتغلبني معاك؟ خلاص ماشي، تمشي كده ثانية. طب انت بتحدف ليه بس كده؟ طيب ما بقيش يا عم بقيش. طب انت بتقيس، انت هتقيس ايه يا حاج؟ بنتي. ايوه انت لبنتك ولا ليه؟ ده نفسي ما عندي اشوفها يا ابني. انا مش هشوفها. دي ملك الجمال يا ابني. انت عايز تتجوزها؟ اتجوزها يا يبقى تشوفها. لا ما بشوفهاش انا. مش طيب خلاص اوعى سيب كده عشان بص ما عاملها معاك. انت راجل كبير ومش راضي امد ايدي عليك. ماشي بنتي في مقاسي. خلاص خليه. عايز استقعد على ايه دي بس؟ انت مش قلت اللي هي اوعى بقى ثانيه. طب ماشي انت هتقيس ده ليه؟ يا عم استنى إيه؟ لو حلو هاخد اتنين يا عم. مصلحه حلوه. مصلحه مصلحه. انت فاهم حاجه انت؟ بس ما حدش يخش عليا. استنى يا عم. خش عليك. هخش عليك فين يا حاج؟ تعال خليك بس هنا بقى الثاني. خلاص يا حاج. لسه. طب ماشي عايزين نروح يا حاج. والله قول لي رايك ايه جنتله. قول لي رايك ايه. طب ماشي انت في محل اكل عيش. دي بتضحك. اقول لك على حاجه. انت في محل اكل عيش اللي انت بتعمله ده مش هينفع. بص الحركه دي. طب حاج انت في محل اكل ايه؟ احنا مش بنلعب بابجي هنا. مش الراجل بتاع البابجي. انت تضحك على ايه؟ تضحك على راجل انت ابوك ليه؟ انت عشان قد ابويا فانا مش كام ده؟ ده بكام؟ دوت 140 من غير ما تبصي. 140 كام؟ 140. والتاني بكام؟ 140. يبقى انتوا عايزين كام؟ 280. على ايه؟ على الفستانين. ده 140 وده. طيب جات لي فكره. اه هفرجوا البنت واجي. لا لا انت لازم تدفع حساب. افرجوا البنت واجي. حساب؟ مش بنتك مسافره؟ 5 جنيه دي جوزت عربون. لا مش بنت حضرتك مسافره؟ عربون. بص انا ممكن احجزهولك تكمل فلوسك. المحل اسمه ايه؟ غاوي خساره. غاوي خساره برضه. ايه يا عم مش انت قلت غاوي خساره؟ غاوي خساره في السعر. ضم البيت. ايه؟ غاوي خساره في السعر مش في اللبس. يا حاج ايه يا عم في ايه يا عم؟ راجل كبير قد ابويا ما تخليش دي بتبص لي. بتبص لك في ايه؟ بتبص عليا وبتضحك. انت راجل 100 100. انا شكلي مضحك. انت راجل 100 100. جنتل؟ انت راجل 100 100. بص الناحية التانية. بقول لك ايه، هاخد دي منك ب 50 جنيه. ما عنديش فصال. ودي ب 3 جنيه. يبقى كده بص قدامي. يبقى كده كام؟ دي بكام؟ 140. والتانية أول واحدة؟ 140. يبقى كده 280. 230 ودي؟ 280. بص قدامي. طب ايه؟ لا بس انا مش هشتري. مش هتشتري؟ اه. طب ماشي انت عايز ايه بقى بعد اذن حضرتك كده؟ ايه اللي عايز ايه؟ ما انت كده عمال بتقيس وما بتشتريش. ما انت قلت المحل اسمه ايه؟ غاوي خساره. غاوي خساره. مش غاوي مياس. دي هدوم شغل. دي هدوم شغل. طب انت قلت غاوي خساره. طب ما انا عارف ان انا غاوي خساره، بس غاوي خساره في سعر. يعني انا مش هاخد دي؟ في ايه بس يا حاج؟ انا عايز قلب سنة. ايوه دي حاجات حريمي مش ليك انت. طب لمين؟ ليك انت؟ اه ليا ولي زي. لا انا عايز بنت. انا بنتي. ماشي هات بنت حضرتك تقيس. عايزه بنت حضرتي؟ اه. اجيبها منين؟ هاتها من بيتكم. هي مسافره. طب لما تيجي احنا ممكن تعرف مقاسها من غير ما تقيس، وخد لها وابعت لها الحاجه او روح لها بالحاجه. لا بنتي ما تقيس. امال هتلبس ازاي يا حاج؟ انا اللي اقيس. بص يا حاج زهقت منك. هو ايدك هتوحشك. عايزه توحشك. هتوحشك. عايزه توحشك. هتوحشك. عايزه توحشك. تعرف تاخدها بالحضن؟ اه اعرف اخدها. تعرف تعمل حركه دي؟ بص انت بتعمل حركه دي. هتعلم. هتعلمها؟ اه هتعلم. طب خلاص هلبس اخر حاجه وامشي. لا. انا زهقت. رايح فين الباب؟ لا استنى بس اقول لك حاجه. اقول لك على حاجه. رايح فين؟ ابنوب ابنوب يا جدعان ابنوب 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 ابنوب. شوف منك لله. منك لله. منك لله. هو بشير بشير من جوه. منك لله. هو اللي قال لي اعمل المقلب. عايزين تمسكوا تضربوا. منك لله.
فاجئك. الكاميرا هناك اهي، الكاميرا هناك اهي. زيع زيع زيع. لو عجبكم الفيديو اعملوا لايك وشير يا جماعه.